अल्लाह। तमामी अहबाब तशरीफ रखें। अब आप तशरीफ रखें, जहाँ पर जगह मिले नज़्म ज़ब्त का ख्याल रखें, तशरीफ रखें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء نظم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنب فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم بنفسك رزقا بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعطرته بعدد كل معلوم لك اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد ما هو أهله برحمتك يا أرحم الراحمين हमारी खुशकिस्मती
तिलावत कलाम पाक के लिए आज की खूबसूरत बज़म का आगाज़ नुस्खे कीमिया कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयात बेगिनात से करते हैं। तिलावत कलाम पाक से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर करने के लिए और इस खूबसूरत माहौल को खुशबू कुरान से मुअत्तर करने के लिए तशरीफ़ लाते हैं ज़ीनतुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा कारी मोहम्मद कासिम मुस्तफ़ाई साहब। उनकी आमद से पहले अपनी मौजूदगी का सबूत देते हुए अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हुए इस्तक़बाल कीजिए। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा है